السلام عليكم، كي دايرين، كي دايره الاحوال ديالكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم كله نشاط وحيويه. جيت كنتمشى حدا هذا النهر هذا ونوريكم هذه المناظر اللي عندنا حنايا هنايا في باغي. ما عندناش حنايا البحر. مهم كاين هذا النهر تمشى فيه. كنشوف هذا المنظر هذا الرائع. وفي نفس الوقت ندير لكم الفيديو اللي جيت نهضر لكم عليه اليوم، هو التجمع العائلي. التجمع العائلي يعني شي راجل بغى يمشي يجيب المراه ديالو في المغرب اولا في شي بلد اخر، الجزائر ولا تونس، المهم شي بلد اخر. كنهضر على المغرب بحكم انني مغربيه وساكنه في فرنسا، والتجمع العائلي لفرنسا. اذا شنو خاص الانسان اللي غادي يمشي يجيب المراه ديالو، شنو خاصو يعرف؟ والمراه اللي حتى هي في المغرب شنو خاصها تعرف؟ اذا بالنسبه للراجل خاصو ضروري عنده ثلاثه ديال المسائل، ديال ثلاثه الحوايج مهمين خاصهم يكونوا عنده. اولا حسن السيره، يعني يكون عنده، ما يكونش عنده سوابق، ما يكونش عنده، المهم يكون عنده الدوسي ديالو خاوي، يعني ما فيه شي، ما يكونش داير شي مخالفة ولا شي حاجة، يكون متابع قانونيا. ثانيا خاصو يكون عنده خدمة على الاقل العام كامل اللي غادي، هذا العام هذا مثلا غيمشي يجيب المرا ديالو، خاصو يكون خدم عام كامل سي دي و 35 ساعة في السيمانة، ماشي يعني يخدم غير 20 ساعة ولا نص اميطون، لا، خاصو يخدم 35 ساعة في السيمانة، ويكون عنده صالير يفوت السميك. يعني ضروري ما يكونش كيتخلص مثلا غير 1000 اورو، راه ما تقدوش، ما يقبلولوش الدوسي. ما يكونش كيطلب مساعدات من الدولة، هذه يعني منطقية. تكون عنده السكنة بالسمية ديالو، ضروري مثلا يكون ساكن على الأقل 32 متر كاري باش يجيب المرا ديالو. خاص يكون عنده السكنة بالسمية ديالو، والمساحة ديالها هي على القليلة 32 متر كاري. هادشي الا كان غيجيب المرا ديالو. او الا كان عنده الولاد مثلا، كل واحد الا عنده ولد واحد غادي يزيد على ديك 32 متر كاري، يزيد عليه 10، غتولي خاصو يكون عنده 42 متر كاري الفوق، وهكذا كل دري زايد 10 متر كاري. هذه بالنسبه يعني خاص سكنه وخاص صالير. ضروري يكون كيتخلص مزيان فوق السميك، ويكون عنده السكنه، ويكون عنده، ما يكونش عنده سوابق، ما يكونش عنده هذا، ما يكونش كيطلب الدولة، ما يكونش كيطلب مساعدات، يكون انسان قاد، ويكون يعني كيخلص الضريبة ديالو. هذا ما يكونش عنده مشاكل في الكرا، كيخلص يعني ديما. راه غادي يطلبوا له هادشي كامل، لان كيجي لونكيت، كيجيو يديروا عليه اونكيت في السكنه، وكيطلبوا له هادوك ديال الكرا، لان الا كان ما كيخلصهمش راه غادي يكون باين فيهم بانه راه شهرين ما خلصش مثلا، ولا 3 شهور، ولا غير شهر واحد ما خلصش، راه غادي يخسر له الدوسيه ديالو. يعني خاصو الدوسيه يكون سليم 100%، من ناحيه الخدمه، من ناحيه السكنه، من ناحيه كل شيء. بالنسبة لصافي إلا كان عنده الدوسيي كامل، يعني صافي ما كاينش شي مبرر أن الفيزا ديال المرا ديالو ترفض. وبالنسبة للمرا حتى هي إلا جاك شي واحد بغا يتزوج بيك، سقسي عليه، ماش فيها باس، تشوفي واش عنده السكنة، واش عنده خدمة، واش يعني الأمور ديالو هي هاديك. ايوا المهم، وإلا صافي يعني كلشي مزيان وتقبلات ديك الفيزا، غادي ديري، خاصك ديري واحد هذا امتحان في الفرنسي. اذا خاصك انت توجدي مزيان الفرنسي باش داك الامتحان ما تسقطيش فيه. خاص تكوني واجده، ماشي شي امتحان واعر، ما تسمعيش امتحان بالفرنسي ويسحاب لك راه شي حاجه صعيبه، لا، غير شي اسئله بسيطه باش يشوفوا واش هاد المراه هادي اللي جايه لفرنسا غتعرف هذا تهضري معاهم، واش تعرفي يعني بزاف ديال المسائل غادي خصك الفرنسي ضروري. مهم ماشي غادي تجي لهنايا ما تبقى ديما خاصك اللي يترجم لك.
إذا هنايا هاد الشرط هذا ولات فرنسا كتشرطو أن الإنسان يكون على الأقل تيعرف يتجاوب مع الناس ويعرف شي كلمات بالفرنسي، ماشي كاع جاي ما كيفهم حتى حاجة. وكنظن أن دابا بنات اليوم تبارك الله راه كلهم تيهضروا فرنسي، حنايا بحكم أن في المدرسة راه قرينا الفرنسي، واللي ما كتعرفهاش تقراها وتعلمها. يعني إلا كنتي عارفة راسك راكي غتجي فرنسا خصك ضروري ومؤكد أنك تهضري فرنسي. هذا من جهة. خاصك واحد الحاجة أخرى، بيرمي ديريه ضروري تماك في المغرب، لأن بيرمي هنايا في فرنسا مكلف وماشي ساهل. الحمد لله بعدا كيقبلوا البيرمي ديال المغرب، فاش تجي لهنايا لفرنسا كتبدليه وصافي. يعني كتعطي بيرمي ديال هذا وكيبدلوه لك صافي. ماشي ضروري تعاودي ديري بيرمي آخر. تقدري ديري شي سوايع هنايا باش تعرفي تسوقي في فرنسا، ولكن ما عندكش الامتحان الحمد لله. هذا من جهة أخرى. عاوتاني الدبلومات ديالك إلا عندك، إلا قريتي في فرنسا في المغرب وعندك هذا مثلا قريتي مور الباك وقريتي كلشي ترجميه وجيبيه معاك. الباك ديال المغرب راه مقبول هنايا في فرنسا. القرايه ديالك حتى هي ترجميها وجيبيها معاك. الا درتي شي دبلومات ولا دي فورماسيون حتى هما كلشي ترجميه بالفرنسي تماك في المغرب، لان هنايا عاوتاني ترجمه مكلفه بزاف، راه غير صفحه واحده ما عرفتش شحال كدير. يعني غير ترجميه وبعد شي محلف وصافي. هضرنا على البيرمي، هضرنا على الدبلومات، هضرنا على القرايه. المهم كلشي خاصو يكون مترجم. الا خدمتي تماك في المغرب مثلا فشي شركات عالميه حتى هي مزيانه لك، عطي سيري عند الباترون ديالك يعطيك الدبلوم ديالك وترجميه حتى هو. يعني دير ليكسبيريونس ديالك، شحال من عام خدمتي وشحال شنو كان العمل ديالك وشنو كنتي كديري، وهذاك الشيء كله غتحتاجيه هنايا. يعني اي اكسبيريونس دوزتي تجيبيها معاك. فاش كيقولوا لك شنو درتي غتقولي لهم شنو درتها شنو درت، كيساعدك هنايا الا بغيتي تخدمي ان شاء الله وتخدمي شي خدمه زوينه. يعني هذاك الشيء كله كيساعدك. صافي هادشي اللي كاين وبالتوفيق وان شاء الله وتجي وتبدلي الدبلومات ديالك ولا كان محتاج كيديروا لك فاليداسيون دي زاكي. الا كنتي محتاجه انك تزيدي تكملي زعما يديروا لك فورماسيون اخرى، غادي يزيدوا يكملوا لك على حساب داكشي اللي تعلمتي وصافي. يعني ماشي شي حاجه كبيره، وكنتمنى التوفيق للجميع ونخليكم مع هذا المنظر هذا الرائع اللي كتشوفوا معايا. انا شخصيا كيعجبني نجي هنايا ونتمشى ونشوف هاد المناظر هادو وكنتمنى للجميع التوفيق وما لا يعكس امور. وواحد الحاجه، الا كان الراجل ديالك فرنسي او لا عنده الجنسيه فرنسيه، من الاحسن يطلب لا كاباسيتي دو مارياج من الاول قبل ما يجي يتزوج بك، يجي يطلب هذيك لا كاباسيتي. يعني هذيك قبل ما تزوجوا كيقولوا له بعدا واش عنده الحق يتزوج بك ولا لا. هذه احسن حاجه. قبل ما يجي يتزوج بك في المغرب يشوف بان يديروا بعدا عليه لونكيت ويشوفوا السكنه ديالو ويشوفوا الخدمه ديالو ويشوفوا كامل يديروا عليه هذا. يعني القنصليه ديال فرنسا في المغرب كيديروا عليه هذاك هذا لونكيت ويسقسيو عليه. الا كان يعني قاد كيعطيوه الكاباسيتي، تيقولوا له صافي. ديك الساعه كيبقاو غير الاجراءات ديال المغرب، كتمشيو عند العدول بحال عادي صافي. ديك الساعه الفيزا كتكون سهله. يعني من الاحسن الا كان الزوج ديالك فرنساوي او عنده الجنسيه فرنسيه كدوزو من هاد المرحله هادي، واخا يكون مغربي دوزو من هاد المرحله نتاع لا كاباسيتي دو مارياج. فاش يبغي يتزوج بك سقسيو على هاد المساله هادي في القنصليه من الاحسن. يعني ما يخليكش معلقه تما، يكون هو ماشي كابابل يتزوج وسميتو تبقاي ما انتي هنا ما انتي تماك. ايوا التوفيق للجميع والى الملتقى والى فيديو اخر ان شاء الله والتوفيق للجميع.